انت هم فكر جنات تجري من تحت الانهار، هم فكر لك بصبغ زين لغرفتك بالبرزخ، انت بس تريد لك فراش تقعد عليه. انت لا تشلب بس واجب، شو اسوي غير اصلي؟ صلي، تدري بيك ترى تصلي غصبا عليك وعلي، ترى اذا ما صليت تروح جهنم، لا ما مان على الله، الله قال لك صلي انتهت، هذا واجب. انت يراد لك في شيء غير الواجب حتى حياتك شوية تصير بيها روح، تصير بيها نورانيه. كان مو زين نصلي، مو زين، ترى وراك جهنم، تريد ما تصلي لا تصلي، شوفها بعينك. هذا لا تكتفي به، اشغل نفسك بالعبادة، خلي لك برنامج عبادي يومية، صلي على محمد وآل محمد 1000 مرة، اقرأ لك فد 50 آية من القرآن، اقرأ لك شوية دعاء، تعال للماء، ترى الدنيا ما تخلص باوع، وطي شوية من وقتك للمأتم وصلاة الجماعة وللجامع، وتعلم واسمع مدرس فقهي، لا انت مشغول ترى ما تباوع. ذولا اللي بالمقبرة هسه ده الله يكشف لك الغطاء ويطلعون كلهم، ترى كلهم ماتوا وما خلصوا شغلهم، كلهم ماتوا وعندهم مواعيدهم ما خلصت، ولا واحد راح يموت ويخلص كل شغله. اطمئن، هاي الدنيا مثل البحر، ايش ما تشرب شني تعطش وما تخلص.